بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أخواتي الغاليات، إن شاء الله تكونوا بخير وبأحسن الأحوال. مرحبا بكم على قناتي وقناتكم مطبخ بناتي حياتي. اليوم جيتكم بوصفة فطائر بنينة بزاف وخفيفة وسهلة التحضير. نبداو في تحضير الوصفة نتاعنا على بركة الله. نحتاجو كاس حليب يكون دافي، نص ملعقة كبيرة خميرة فورية ونص ملعقة كبيرة سكر. نخلطوهم ونخليوهم 5 دقائق. تفاعلوا 5 دقائق. هنا بعد ما تفاعلوا نضيف لهم غرفة صغيرة ملح وربع كأس زيت ونلمو بالفرينة. نضيفو الفرينة تاعنا غير بشوية حتى تلم معنا العجينة، ما نضيفوهاش ضربة واحدة، نقعدو نضيفو غير بشوي ونلمو العجينة تاعنا هكا حتى تلم. تكون العجينة تاعنا طرية، ما تكونش تلاصق في اليد، ما تكونش يابسة، تكون طرية هكا. نعجنوها شوية حوالي 5 دقائق ونغطيوها ونخليها حتى تضعف الحجم تاعها. دروكا نحضروا الحشو. هنا عندي حبة بصل صغيرة سكرفجتها في سكرفاج، نخليها تتقلى مليح ونضيف لها صدر دجاج مفروم، ربع صدر دجاج مفروم ولا اقل من الربع. بعد ما يتقلى الدجاج تاعي نضيف له حبه طماطم تكون صغيره. وهنا الحشو حبيبتي ديري الحشو اللي حبيتيه واللي متوفر عندك. نضيف لها الملح وفلفل اسود ونخليه يطيب. هنا بعد ما تضاعف الحجم تاع العجينه تاعي نديكازيها هكا ونضيف لها نصف ملعقه كبيره زبده ولا ملعقه كبيره زبده. ونخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. ندخلوا الزبده نتاعنا مليح في العجين بالطريقه هذه، وندخلوا مليح الزبده تاعنا ونقسموها الى كريات. انا درت لي 6 كريات، الكميه هذه درت لي 6 كريات. حبيتي تضاعفي الكميه ضاعفي. نحلوها بالحلال. نحلوها هكا، ما تكون رقيقه بزاف ما تكون خشينه. نديروا الحشو تاعنا في الوسط هكا. نزيد ندير لها فخوماج رابي، ديري اي نوع فخوماج عندك ونغلقها مليح. نغلقيها مليح الجوانب. نغلقها مليح باه ما تفتحش معنا في الفرن. ونديرها في صينيه تكون مفرشه بورق الطهي هكا. نكمل باقي العجينه تاعي حتى نكملهم كامل. والله فطائر ما شاء الله بنينه وخفيفه تناسب الشهر الفضيل، بما انه احنا على ابواب رمضان المبارك. ان شاء الله نصوموا بالصحه والهنا ان شاء الله يا ربي. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. وإن شاء الله يا رب يجعله خير وبركة على جميع المؤمنين والمسلمين في كافة أنحاء العالم. إن شاء الله يا رب تعجبكم وتجربوها، وأكيد إذا جربتوها راح تعجبكم والله ما شاء الله. هكا نكملو كامل الفطائر تاعنا ونحطهم في صينية. نحلهم هكا بالسكين بالطريقة هذه، نحلهم هكا شوية ندهنهم بصفار البيض. انا هنا كنت خلطت مع شوية قهوة وشوية خل. ندهنهم كامل هكذا.
بعد ما ندهنهم نرشهم بشويه سينوج ولا جلجلانيه اللي عندك، ندرت لهم شويه سينوج وندخلهم يطيبوا في فرن يكون مسخن على درجة حرارة 180 درجة. بعد ما يطيبوا نخرجهم. هما الفطائر تاعي طابوا ما شاء الله، جاو خفاف ريشة ما شاء الله، ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم. واذا عجبكم الفيديو تاع اليوم خليولي جيم وكومنتير واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باه يلحقكم جديد تاعي. وانا ما بقى لي غير نقولكم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.